السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم، محل أثاث الثقة. خوتنا محل أثاث الثقة اللي متواجد بجوار مخبر تحليل الدم، حي كركوبة القليعة، ولاية تيبازا. وكما راكم تشوفوا رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. كما راكم تشوفوا خوتنا جبنا لكم غرفة عصرية، محبي الغرف الفخمة جبنا لكم هاد la chambre كابيلا. la chambre كابيلا راهي disponible هنا بمحل اثاث الثقة اللي مخدومة كامل en bois hêtre. خاوتنا la chambre كابيلا راهي مخدومة كامل en bois hêtre، فيها quatre portes coulissantes، حاجة الله يبارك. وزيد على هذا راهي bien finie خاوتنا، la chambre راهي bien finie كيما راكم تشوفوا فيها، حاجة ما شاء الله. وزيد على هذا ال motif اللي زاد طبع la chambre تاعنا، خرجت الله يبارك خاوتنا، خرجت ما شاء الله. la chambre راهي bien finie كما قلت لكم خوتنا، ومصنوعه كامل en bois hêtre. زيد على هذا نستقبلوا الاخ بدر الدين اللي يزيد يشرح لنا الغرفة مليح مليح. بدر الدين واش راك خويا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عشاق اثاث الثقة مرحبا بكم. عندنا اليوم جبنا لكم chambre كابيلا، les chambres كما يقولوا la gamme، حاجة ما شاء الله، ان شاء الله تكون تعجبكم ان شاء الله. تبعوا معنا بعد ما ضربتوا فيها المحار راح نوصفوها لكم من الداخل و le lit plus la coiffeuse. خاوتنا من جهة اليمين فيها quatre étagères. خاوتنا كيما راكم تشوفوا، اسمح لي خويا بدر الدين، la chambre فيها quatre étagères plus le bas 5 خويا سيدي، plus le bas 5 étagères. الغرفة خويا بدر الدين راهي نقية من الداخل ومن برا، ما شاء الله كيما راكم تشوفوا bien finie من الداخل ومن برا. نروحوا لجهة اليسار كذا ومثله خويا سيدي. خاوتنا جهة اليسار كيما جهة اليمين quatre étagères خويا بدر الدين، plus le bas 5 normal، خمسة طبقات حبيبي، معناتها خمسة طبقات، حاجة الله يبارك. كذلك ما شاء الله وري لهم la finition داخل راهي bien finie خاوتنا. la chambre هذه خويا بدر الدين راهي bien finie، حاجة ما شاء الله. والحاجة الشابة في هاد la chambre خويا بدر الدين اسمح لي، عندكم poignées en bois كيما راكم تشوفوا، poignées en bois، حاجة ما شاء الله راهي كامل en bois. نروحوا لل milieu خاوتنا، ال milieu فيها زوج les tringles، عندكم deux espaces pour la tringle خاوتنا كيما راكم تشوفوا، وحده على اليسار وحده على اليمين. عندكم deux étagères، وحده على اليسار وحده على اليمين. عندنا plus tiroir هذا secret الداخل، tiroir secret رايه glissière، حاجة ما شاء الله. deux étagères من تحت، حاجة ما شاء الله خاوتنا. la chambre bien finie. بعد ما ضربتوا فيها المحل داخل راح نوصفوا لكم هذا ال veinage اللي خرج فيها شباب ما شاء الله، مخدوم بال défonceuse، وهذه la garde-robe complet hêtre و la finition bien finie ما شاء الله. وهذا ال motif اشفاو عليه مليح، راح نلقاوه في بزاف صوالح. نتفضلوا le lit خويا سالم، نروحوا نشوفوا le lit تاع la chambre خاوتنا. خاوتنا اللي خرج بزاف شباب ما شاء الله، complet capitonnage plus لنا les côtés مخدوم en bois. خاوتنا le lit راهو standard 1 mètre 90 على 1 mètre 60، حاجة الله يبارك خويا بدر الدين. ال تاعها capitonnage ما شاء الله plus les fonds de lit. هذا banque fermé مغلوق، حاب يقول style importation باش ما يبانش واش كاين من تحت في ال côté لهنا. حاجة ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا le lit تاعكم راهو جاي مغلوق خوتنا كيما قال لكم الاخ بدر الدين باش ما يبانش واش راهو كاين لداخل. le lit كيما قلت لكم خوتنا فيه 1 mètre 90 على 1 mètre 60، يعني حاجة standard. بدر الدين نروح نشوفوا la table de nuit. ال motif اللي قلنا لهم عليه تاع ال garde-robe في البيبان تاع ال milieu هاوليك راح نصيبوه في les tables de nuit وراح نصيبوه في ال coiffeuse. Les tables de nuit فيها deux tiroirs. رايه منا هذا رايه télescopique، خدمة ما شاء الله bien finie، هاي ليك. حاجة ما شاء الله. هاي ليك. عندكم قاعدة زجاجيه، زجاجيه pied simple، خدمة ما شاء الله bien finie، bois hêtre خاوتنا راكم تعرفوا bois dur. نروحوا نضربوا لمحه في ال coiffeuse. Coiffeuse اللي خرجت بزاف شابه و bien finie، فيها trois tiroirs plus un من هنايا و ال بلاصة البوف لهنا خاوتنا هاي ليكم باش ما يديرونش حتى انسان يتحط لهنا. خوتنا ال motif بعد ما شفناه في البيبان تاع ال milieu و les tables de nuit رانا زدنا لقيناه في ال coiffeuse خاوتنا فيها trois tiroirs glissière، خدمة ما شاء الله هاي ليكم خاوتنا. حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. هذا البوف بعد ما شفناه فيها tiroir من هنايا، هذا البوف بعد ما شفناه هذه la couleur تجي متلاصقه مع تاع le lit خويا خاوتنا، تجي متلاصقه مع تاع le lit هاي. كما راكم تشوفوا بارك الله فيك الاخ بدر الدين. مخدوم complet en bois hêtre. هادو les baguettes hêtre مخدومين خدمة ما شاء الله bien finie. حاجة الله يبارك. خوتنا كما كنتوا تشوفوا la coiffeuse تاعكم راهي جاية style L. محبي هذا style خوتنا، style L في les coiffeuses راهي جاية style L. بدر الدين واش حتقول لنا؟ complet hêtre خوتنا، complet hêtre l'encadrement تاعها. bien fini، l'encadrement تاعها راهو كامل en bois hêtre. خوتنا la coiffeuse هذه بزاف شابه خويا بدر الدين، حاجة ما شاء الله. bien fini. وزيد راهي مرفوده على الارض خوتنا بهاد les pieds كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. خوتنا هذه هي la chambre كابيلا كما كنتوا تشوفوا مع الاخ سليم والاخ بدرو، حاجة الله يبارك. بدر الدين واش حاب تقول لهم خويا؟ خوتنا بعد ما ضربتوا فيها اللمحه الداخلية وخارجيه، ان شاء الله تكون عجبتكم، وما لكم غير ب les partages و les j'aime، وما لكم غير تتصلوا بينا، احنا رانا في خدمتكم خوتنا، واتصلوا بينا، النقل والتركيب 58 ولايه. وبعد ما كانت هذه la chambre ان شاء الله تكون لاقت بكم، ان شاء الله عجبتكم خوتنا، و la chambre فخمة بزاف، فخامة خوتنا، والسلام. بارك الله فيك الاخ بدر الدين. خوتنا كنتم على chambre كابيلا اللي السعر تاعها 21 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 58 ولايه. la chambre كابيلا راهي دير 21 مليون 800 بالنقل والتركيب ل 58 ولايه. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاحمر. رانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا ما تنساوش الموقع الرسمي تاع محل اثاث ثقة www.meubledeconfiance.dz اللي رانا ندير لكم remise spéciale. خوتنا اللي يشري اي article من الموقع الرسمي تاع محل اثاث ثقة راح يتحصل على تخفيض خاص على اي article يشري. خوتنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، سلام.